حادثة مأساوية بلشت منذ 3 أيام واليوم انتهت للأسف الشديد، انتهت انتهاء مؤلم جدا للغاية. بلشت القصة بوقوع عبد الله سليمان الطنش الذي يبلغ من العمر 6 سنوات في بئر عمقه 30 متر، وكانت البداية بوقوع عبد الله إلى مسافة 14 متر. لكن للأسف الشديد لعدم وجود جهات معنية والدفاع المدني أو جهات مختصة بهاي الأمور، عبد الله نزل أكثر من 20 متر. كانت الأهالي تحاول تنقذه بالمعدات الموجودة البسيطة بالمنطقة. تم منع الدفاع المدني أنه يدخل على المنطقة بسبب وجود نزاعات سياسية في دير الزور. وبعد 30 ساعة من دخول عبد الله في البئر لحتى تمت الموافقة ودخل الدفاع المدني للمنطقة. حاول الدفاع المدني لمدة يومين متتاليين لإنقاذ عبد الله، لكن للأسف الشديد تم إنقاذ عبد الله باللحظات الأخيرة وهو متوفي. صح العملية نجحت لكن المريض توفى. بسبب النزاعات والخلافات الموجودة على أرض دير الزور خسرنا عبد الله طير من طيور الجنة. مين المسؤول عن هاي الكوارث؟ مين المسؤول عن هاي الأمور؟ مين المسؤول عن الشيء اللي صار مع عبد الله؟ التغطية الإعلامية صفر. دير الزور متواجد بها نفط، لازم تكون مخدمة من جميع الجهات ومن جميع الشخصيات اللي لازم تكون مختصة بهاي الكوارث. عبد الله مو الطفل الأول اللي حدث مع هاي السالفة، صارت كتير مع ناس ضمن دير الزور. وبالأخير السياسة تقلبت على الإنسانية وما ظل دم. وحسبي الله ونعم الوكيل على اللي ساوى هيك مع عبد الله.